عسيله غزاله. ها هي كاينه العسل موجودة الحمد لله. طيبتها راسي ونخليها تشرب، واللوين كيتبدل فيها. صافي اخوتي، ما نطولش عليكم، دابا تنسالي القليع ونرجع معكم الحباب ديالي. عليكم حباب ديالي، كبقيتو؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، واللي بغيتوها في خاطركم تحقق لكم يا ربي. المهم انا راني retard، عارفه راسي retard، وتا وليداتي درتها لهم retard وداكشي، ولكن عندي الخدمة هي اللي عطلاتني هكا، وكانت عندنا المناسبة وهداك الشيء علاش دابا عاد غادي ندير لوليداتي. مشيت باش نشريها وما بحال ما عجباتنيش وجاتني غالية وصافي درت بناقص، قلت نديرها لوليداتي. المهم وليداتي غادي ندير لهم شي حاجة ديال الدار وصافي. دابا غادي نشارك معكم الشباكيه ديالي، وكل عام تنشاركها معكم، ماشي هاد العام ما نشاركهاش معكم، هذاك الشيء علاش قلت نشاركها معكم. ودابا تابعوني الله يحفظكم. المهم الحباب ديالي غادي نقول لكم المقادير اللي غندير في الشباكيه. المهم هادو الزبدة ذوبتها، وهنايا كاس ونص ديال الجلجلان طحنتو هانتوما، وهذا كاس ديال اللوز والخل والزيت، كاس الزيت البلدية وكاس الزيت الرومية، وهنا معلقه ونص ديال حبه حلاوة، معلقه ونص ديال النافع البلدي، معلقه ونص ها هي النافع البلدي، ضويمه ها هي الضويمه، الملحة، الزعفران الشعرة، جوج خمارات، جوج محوحه ديال البيض، غير الصفار البيض. هنايا درت كاس ونص ديال مزهر وزدت كاس ديال الماء، ودابا غادي نزيدو عليه الضويمه والزعفران الشعرة. هانتوما خوتي غادي نزيد الزعفران الشعرة ونزيد حتى الضويمه ونخليها تطلق، وندوز نوجد المقادير ديالي. واللي بغى يدير الملون يديرو، انا صافي نتكافئ بهذا الشيء. ومزهر مزهر والماء، درتو دفا شوية. ودابا غادي ندوزو نغربلو الطحين ديالنا وخلاص. مليحة ضرورية اخوتي. دابا هنايا عبرت الطحين، هنا 2.5 كيلو، 2.5 كيلو اخوتي معبور. ها انتم اخوتي، واخا عندي الطحين صيفط جاب لي الطحين ديال الكاطو. وندوزو دابا نغربلوها. المهم اخوتي غربلتو، غادي دابا ندوزو ندير اللوز. خوتي علاش درت هاد الكمية ديال الطحين؟ راه فيا من ندير لوليداتي نص كيلو بركة، ولكن ندوق الوالدة، راكم عارفين الوالدين ضروري ندوقوهم. شوفي مالها ضحى، طا شريبه، طا بنتي شريبه، طا بنتي شريبه. دابا الجلجلان ضحى نوضي نقصر بنتي عليها الكوكوط. ها هو خوتي مغربل هو هذاك. غادي نزيد دابا الزيت. هاد القصيرة صحاب كفاتني ضحى، شوف شي صغيرة درت بزاف. حتى ندير النوافع نزيد انتم خوتي. المهم انا تندير كلشي بخطره، كل واحد كي تيدير لا خوتي كلشي بخطره، كلشي يترون كلشي يتبسبس. قالت هذيك خليطو وجليطو. شكون تتقولها ضحى؟ خليطو وجليطو، شي وحده خليطو وجليطو. هي هذا خوتي، ونديرو مليحه، ضروري ما نساوهاش، مليحة هي الاساس باش تجينا بنينه خوتي، باش يذهب علينا الشيطان، يمشي الشيطان. ودابا نزيدو الزبيده، بعدا نبسبس هادي، غادي نزيد الزبده. خليها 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 مسكينه، شنو دارت لك الضحى؟ فرحانة دابا، هي فرحانة. إسراء درت كلشي اخوتي، وغادي ندوزو دابا نبسبسو الطحين ان شاء الله كامل. ها الزبيده، ها الزبيده، ونديرو حتى حنا الريحة في الدار اخوتي. والله الا كنت غادا نشريها، هو قال لي حافظ لاش تشريها، قال لي صوبيها في الدار حسن. مع كلشي غلا خوتي، كلشي غلا، غلاوه هاد العام، غلاوه شوية، ولكن راه كلشي غلا. الله يحسن العوان، راه فيها تماره. دابا غنبسبسها اخوتي ونرجع معاكم. المهم اخوتي ضروري تغربل هكا، حيدي يديك ضحى باش يشوفوا، ضروري تغربل هكا باش ما يبقالناش داك الحبيبات. يلا خوتي بقاو معانا. دابا راه ضحى اللي تتغربل تتعاونني. الله يخلي لكم بنياتكم ووليداتكم، الوليدات كلهم تيعاونوا. ضحى ما بغاتش ديال الزنقة، قالت لها ماما حلوة بزاف. ياك ضحى؟ هضري مع المتتبعين قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ مزيان، نتمنى تكونوا بخير والنهار ديالكم داز مزيان. مبروك عواشركم بصحة ولينا ان شاء الله، دخل عليكم رمضان بصحة ان شاء الله، تكونوا بصحتكم والله يدخلوا علينا كاملين بالخير. ان شاء الله. وان شاء الله بدنا بالخير الشتيوه ان شاء الله. ياك؟ اييه. احسن رمضان هذا، جانا الشتيوه غزاله. والله الا الشتا تبارك الله طاحت، والحمد لله، الحمد لله ربي مازال تيشوف فينا ومازال تيرحمنا يا سيدي ربي. شتيوه زوينة. هانتوما اخوتي دابا هي تتغربل وانا تنبسبس هكا، هانتوما تنبس بس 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 تنبسبسها. المهم اخوتي ضروري تبسبسوها. وبنتي فكراتني، مبروك عواشركم، يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والسلامة يا ربي. واللي متمني شي حاجة الله يحققها له، واللي بغى شي حاجة الله يكتبها له يا ربي. والله يدخل علينا هذا رمضان بالصحة والسلامة كاملين. والحمد لله دخل علينا بالخير والتيسير والله والشتيوه، الحمد لله. شحال هادي ما شفنا هاد الشتيوه، الحمد لله والشكر لله. صافي اخوتي هي تتغربل باش ما نطولوش عليكم في الفيديو، هي تتغربل وانا تنبسبس. هانتوما اخوتي تنكون انا جنا ونعاود نشاركها معكم. اخوتي نسيت القرفه وانا عاد نديرها، ها هي معلقه. والمعلقه الثانية. هانتوما اخوتي اجي وريهم شنو بقى لنا، اش غربلنا. هانتوما اخوتي باش ضروري خصها تغربل، الا ما تغربلاتش هادشي كله تيبقى. اللوز، شتي اللوز مازال طريف ها هو، شتي. دابا هادشي اللي بقى ها هو صافي، غير بناه. دابا غادي نعجن دابا معاكم. المهم اخوتي ها هو حس باش يبان في الضوء، ها هو طلق، ها هو. دابا غادي نعجن ان شاء الله، وبقاو معايا اخوتي غنصفوه. الله معك، والله العظيم الهم قبل أن يقع في قلبك الله يعلم، والله العظيم قبل أن تشكو يعلم الله الشكوى. انتم قاصحة اخوتي، قاصحة قاصحة. ها شتي دابا غادي نقطعها. تبارك الله وصلى على النبي. يا والله يعاونني وتعاونني ضحى، ياك ضحى؟ خلاص بنتي تتشبك تبارك الله عليها، تتعرف تشبك. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما تبارك الله. راه من شد نساو خمام. والصغيرات في الكمامس، نساو خمامس والصغيرات في الكمامس. راه ما تاكلوا تبارك الله. هانتوما. الله يعطيك الصحة وصافي. الله يرضي عليك. الله يعطيك الصحة. والله كل ما كنتو نتوما. ماما يعطيك. يا ما نوض نديرها. ماما يعطيك الصحة. ولكن وليداتي ولا الشباكية. ماما. الله يعطيك الرضا، الله يرضي عليك، الزين ديالي، الفن ديالي، الفنونة. إسراج تيا وانتيا تلعبي تاكلي الشباكية. ولا لا فرحاتي على وليداتي. دابا ما نطولش عليكم اخوتي، بقاو معايا حتى تشوفوني غنشبك ان شاء الله. دابا اخوتي غنفرقها باش نطلقها نديرها في الميكات. هانتوما تبارك الله قاصحة العجينة ديالها. دابا كل طرف غادي ندلكو راسو هاكا اخوتي. راني كنقي اخوتي والله الا مسحتها صحاب جابير. راه عرفتي الشباكيه اخوتي الا بقيتو واقفين عليها راه تعيا وتجيكم القهره، لحقاش الشباكيه خصك تكون جالسة وانت خدامه فيها باش هي ما تعييكش، هي راه كتعيي. صافي غادي نكركبهم هكا ضروري هكا، عاد ندوز للدلاك. ما تاكلهاش المسكه، عندي مسكه ولكن ما تنديرهاش، ما تتعجبنيش المسكه في الشباكيه، المسكه والبوزه ما درتهمش. بارك راه نديروها بالسفوف، بنادم يبقى ضايق نزيد انا حتى الشباكيه. بقاش اصلا الكوزه شنو الدور ديالها؟ تدوخ اصلا، واخا هي تتعطيني النسمه ولكن تدوخ. انا الزميطه هو تندير وحده ما تنديرش جوج. والمسكه، المسكه عاودي الا كثرتيها تقصح الشباكيه وتتمررها، وكل واحد حر شنو يدير، كل واحد كي تيدير الشباكيه ديالو. دابا خوتي ندوزو للطرف الاول. هانتوما خوتي هكا بحال كتزيدو تعجنوها. هانتوما خوتي تزيدو تعجنوها. صافي خوتي نشدو ونطويو. لا بلاتي ما بغيتش هذيك تجي هذا. غادي ندوزها كلها. جيبي لي مويكا ضحى. الصلاة عليك يا النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد الصلاة عليك يا النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد الصلاة عليك يا النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد من هو واحد يا النبي محمد واحد هو الله النبي. هي كلها درتها في الميكات، وعاد دابا نبداو نشبكو ان شاء الله بحول الله. المهم ضحى تشارك معاكم التشبيكه ديالها، يلا وريهم. كنحطو جوج على جوج بحال هكذا، كنهزو هاد الوحدة اللي كتبقى كنحطوها في الاخرانية، في جوج الاخرى بحال هكا، وكنشدو هادو كنقرصوهم بجوج بحال هكا. وتوركي يلا. وكنخشيو صبعنا هنايا ديك البلاصة اللي كيكونوا خاويين وكنقلبوها بحال هكا. وفاش تقلبوها ما تخافوش منها. بحال هكا. يلا هي قلبي دابا. يلا جبديها. كتجبدوها بحال هكا. هادي التشبيكه ديال ضحى، تشربي صافي. المهم تتزوقها وتيتها انتم. هادي التشبيكه ديال ضحى وانا شباكت انتم اخوتي. شبكنا لا بزاف. يلا زيدي معاهم وحده من هنا، هيا تعاود معكم وحده اخرى. هدايا جيهان، وراه ماشي ضحى تعاوني ولدي نور الدين جيهان. انا ضحى كنا تعاوننا شبكنا ورايان، وهادشي كاين، نعلموا وليداتنا يعاونونا صافي. ودوك الجنيبات، دوك الجنيبات الا جاو طويلين بزاف تيتقطعوا. المهم قبلوا على التشبيكه ديال بنتي، ياك ضحى قبلوا عليا. قبلوا عليا وغنقول للبنات اللي قدي، غنقول لكم عاونوا ماواتكم، حيت راه ما يمكنش هادشي كامل يديروا بوحدهم، هما بصح كيعرفوا لهذا الشيء وكيعرفوا بزاف د الحاجات، ولكن ضروري خاصنا نعاونوهم حنايا. والله يخليك ليا يا اختي، انا عاد شعلت الضو. ها انتم اخوتي، المهم نتمناو تقبلوا علينا، تزيدي معاهم وحيده وانا نوريكم عاود التشبيكه ديالي. راكم عارفين وريتها تشبيكه ساهله باش حتى هي ارتاحت لهادي بزاف، ياك ضحى؟ ها انتم اخوتي، هذه هي التشبيكه ديال لاله ضحى. ها انتم التشبيكه ديال بنتي، نتمنى تقبلوا علينا. هذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها نبي رسول الله، يا خير مكة والمدينة قولوا الحبيب الله يشفع فينا، يا خير مكة والمدينة قولوا الحبيب الله يشفع فينا. قوموا قوموا تمدحوا لله يا العاشقين في رسول الله. المهم اخوتي، دابا راه جيت نبدا نقلي وبغيت نشارك معكم، ولو نقلي بعدا قليه قدامكم ولا جوج قليات. وهادشي اللي كاين اخوتي. دابا الزيت هي سخنات. سير اخوتي. العسيله هي وجدتها، غادي نديرها في ويوات. العسيله ضروري ضروري في العسله. المهم اخوتي غادي ندير العسل هنا والعسل هنا والعسل هنا، وكلها غادي نديرها في العسل ونخليها تشرب اخوتي. وتبارك الله العسل راه طيبته راسي، ها هو شوفوا هانتوما، العسيله غزاله، ها هي كاينه العسل موجودة الحمد لله. طيبتها راسي ونخليها تشرب الشباكيه ديالي على خاطرها، ما غاديش نزرب عليها. غندير نعاود شوية ديال العسل، ليه شوية ديال العسل، وغادي نديرها كاملة. عيني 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 سالت نجيب الطاوه ونفكو الله يكبر. هنا هانتوما تبارك الله العسيله غزاله، طيبوها اخوتي لراسكم حسن لكم. نزيد شوية هنا، نعاود نزيد شوية هنا. شوفوا تبارك الله واللوين فن، قسما بالله العسيله غزاله. طيبتها وراه درت لها اخوتي الروح الزهر العسيله. انا نوريكم قريعه العسيله باش تجينا شبكيه زوينة وبنينه. هذه اخوتي هي اللي درت قطرات هنا وقطرات هنا، زعما قطرات في العسل. المهم درتو راه درتو في العسل كامل وخلاص. زويون هذا احسن من هذاك الجاري باش يجيكم العسيله زوينة. شوفوا اللوين تاع العسيله هانت صافي اخوتي. المهم الطيب غادي نكبها هنا. دابا الشباكيه ديالنا راه طابت، هاهي عطات اللوين موحد لون واحد. هانتوما ما قلبت لا ما حتى شي حاجة، دابا نهزها هزه وحده صافي اخوتي. غادي نهزها وندير عاود الشباكيه. راه ديك الصفاير. ها انتم اخوتي الشباكيه ديالي، شوفوا اللوين غادي نسقطوها مزيان ونرموها في العسيله. ها انتم والعسله ما سخنتوش اخوتي، صفيها شوفوا كي تدير العسل. العسل تكون باردة والشباكيه تكون سخونة. ها انتم تبارك الله. غادي نجيو ونرميو بسم الله، سميو الله باش حاجتنا تطلع زويونه. ديما بسم الله في اي حويجه، بسم الله باش ربي يوعدك فيها البركة ويسخر لك فيها الله. المهم اخوتي ها هي تنخليها تحمر على خاطرها. ها انتم ما تجهدوش عليها تخطف اخوتي. المهم انا تشارك معكم هما انتم راه درتوها تبارك الله عليكم. انا هي المعكازه، انا اللي مازال ما درتهاش. صافي غادي نهزها. صافي اخوتي بارك عليها، بارك عليها طابت باش هي تتزيد بحال تطيب في العسل. ها هي اخوتي طابت. سقطروها مزيان من الزيت عاد نديروها. ما نطولش عليكم دابا، تنسالي قليل ونرجع معكم الحباب ديالي. المهم اخوتي ها نتوما هادي درتها في العسل وتا هادي، وغنخليهم يشربوا العسل ونعاود نرمي بحال شكل هذا. غادي نبقى نرمي فيه الشباكيه والعسل، وهادو غنخليهم يشربوا العسل عاد نجبدهم. ها نتوما اخوتي، ها نتوما. المهم اخوتي قوموا قوموا تمدحوا لله يا. البكيه ديالي، ونتمنى يا ربي تعجبكم وتكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. المهم شاركت معكم الشباكيه ديال وليداتي وديالي. المهم ضروري وليت نشارك معكم هادشي اللي كاين. ها هي الشباكيه ديالنا زوينة، ها هي زوينة وجاية مجعبه. ها هي خوتي، هانتوما عليك جاية في النهار. شوف اخوتي مجعبه، واو غزاله والله. اللي الفنانة ما كانتش هادي في الطبلة في رمضان، حنا مكانسه ما كانتش هادي في رمضان هي والزميطه، راه ما كاين والو. ماشي رمضان، رمضان هو السفوف ولا الزميطه. حنا تنقولوا لها الزميطه، كل واحد شنو تيقول لها. الا ما كانتش الزميطه والشباكيه هادي تيقولوا لها مخرقه اخوتي. المهم السلام عليكم.